الله شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اليوم جبنا لكم تحدي اندومي. اليوم جبنا لكم تحدي الاندومي. طبعا اليوم عندنا ضيف جديد، حمودي. طبعا ما راح اسولف لكم، الافعال تشهد. يلا ونقول بسم الله ونبلش. ونبلش ونقول. وقبل كل شيء نخلي صوص الحار. طبعا حمودي خلي لك غير هاي الصوص الحمودي، وهاي الصوص لابو الصوف، وهنا الصوص الي. طبعا اليوم عندنا التحدي، نشوف منو راح يخلص الاندومي. يلا نبلش، بلشوا. نقول بسم الله. حمود يقول بسم الله. سوي بهاي الطريقة كله. حمود هيك هيك، لف لف. والله انها ما طلعت مع فاكهة اندومي. اوف، طبعا الاندومي حار نار. تفضلوا شباب. هنا عندنا الطرش العراقي. من عشاق الاندومي. الطعم كلش طيب. نخلي بعد صوص هنا. خليلي بعد. طبعا اليوم ضيفنا ابو حمودي، لا حمودي مو ابو حمودي. نورت القناة ابو جاسم. ابو جاسم ملتهي بالاكل حتى السلام ما يرده. نورت قناتنا ابو جاسم. الاندومي والصوص على الثاني. طبعا هذا الطرش العادي وهذا الطرش المدبس، طرش الموصل معروف ما يحتاج احكي عنه. راح اذوقه وانطيكم تقييمي له. طبعا اليوم ابو جاسم نور قناتنا. نوركم. عشاق الاندومي وينهم؟ اعيدها مرة ثانية، عشاق الاندومي وينكم؟ الفيديو خاص لكم. طبعا راح افتح البيبسي. انطيني عنك. شباب وبنات اللي كاتبين بالتعليقات الاكلات، راح نسويها بالمقاطع الجايه. ابو جاسم مستمر؟ طبعا ابو جاسم حكاي درجه اولى، بس هنا بالكاميرا ما ادري شو كان. مستحي طبعا. ابو جاسم ليش ما تحكي؟ ضحك. يستحي. ما تستحي تاكل بس تستحي تحكي. قدام الكاميرا. مو مشكلة ابو جاسم، اول مرة يطلع قدام الكاميرا. ونشرب بيبسي. تشوفون الكمية يا شباب؟ حار نار. شباب، قلت لحمودي يسولف شوية، يقول لا استحي ما اسولف. هنا سوينا التحدي، واللي يخسر العقاب. ابو جاسم، شنو رايك بالاندومي؟ طيب. حلو شوية. حلو. شنو امنيتك تصير من تكبر؟ ها؟ شنو امنيتك تصير من تكبر؟ ضابط. ضابط شنو؟ ضابط. ها، غير الضابط شو تريد تصير؟ غير الضابط؟ غير الضابط. ايه؟ دكتور؟ كفو. بعد الدكتور. زين، انت تدرس لو لا؟ إيه، ادرس. هاي السنة اول مرحلة مو؟ بالتوفيق. يا صف انت؟ اول. اول. طبعا انا بالرابع. اعطيكم معلومة عن الاندومي، ما احبه واصلا اكره ريحته، لكن للتحدي وطلبوا اكثر من شخص فحبيت اسويه. طبعا اخوي ما يحب الاندومي، فلعيونكم سويناه. يلا محمد، اكل اكل، راح تخسر ترى. ابو جاسم، قل للمتابعين حطونا لايك واشتراك. حطونا لايك واشتراك. وبعد؟ اكسب لور. بعد نكسب لور. ماكو شيء مو؟ اكو شيء. لا، اكو شيء، تفعيل الجرس. شباب، راح اخلص انا وانتم بعدكم. يلا ابو جاسم، اسرع اسرع اسرع، يلا اسرع. الظاهر ابو الصوف راح يخسر. راح اخسر بسبب حمود، بس انتم وجهي ولا اقدر اكل. اختي نفس ايدك. اسحب الصحن شوية واكل. اوه، ابو جاسم راح يخلص. ابو جاسم، شوف، انا قربت اخلص. شباب، اذا واحد منا خلص، الاثنين يخسرون. لا. هي التحدي، شوف التحدي. يعني اثنينكم راح تخسرون، انت وحمودي. حمود راح يخلص. بطل حمودي، بطل. يا ابو حمودي، ما اقدر اكل بسببك، بس اسوي هيك. طبعا مصطفى قام يدور حجج حتى لا على. انا خلصت. بعد وقت حبيبي. هنا خلص الصحن وحمودي خلصها. عندنا هنا ابو الصوف خسر للاسف. انا حمودي خسرنا، قلنا ايش قلت اول. طبعا هنا خلصنا التحدي، واللي خسر هو ابو الصوف. انا كملت ومحمد كمل. العقاب هو ابو الصوف راح ياكل راشدي. راشد، لكن من منو؟ يا انا ايدي ثقيله، ما اريد اضربه. محمد راح يضربه، لكن محمد ايدي اثقل مني بعد، واكل العقاب. وانتظرونا مقطع جديد وتحدي جديد. ومع السلامة. واليوم نرحب بضيفنا من جديد. نورت حمود القناه. قول لهم يلا مع السلامة و bye. مع السلامة، bye.